على مهلك يا امام، شويش عشان انكل حماده ما يتفزعش. ايه يا ماما نونا، احنا طالعين نصحيه ولا ننيمه؟ طب استنى حماده. حماده يلا حبيبي قومي يا حلوه، قومي يا تعمى. حماده قوم عشان تفطر. انا مش عايز افطر يا ماما، سيبيني انا. قوم عشان خاطري انا، اقول لك افطر واطلع نام تاني. يلا يا ماما ماليش نفس، سيبيني انا بقى اصحى براحتي خالص. ماما. نعم. انكل حماده مش عايز يصحى. يعني ايه مش عايز يصحى؟ ماما نونا عماله تحايل عليه عشان يصحى وهو مش عايز يسمع كلامها. طب خليك انت هنا.